ترى من يخلونك بالقبر لا يسألونك على التمر، لا يسألونك عن الهندسة، ولا يسألونك عن الطب، ولا يسألونك عن الفلاحة، ولا يسألونك عن أول سؤال من ربك؟ ربك ياهو؟ تقول له الله ربي. يقول لك بعد سولف. إلى 99 اسم، 99 اسم بالله يقولن. زين انت تصفن كم بالله هسه حط راسك على المخده بالله عدهن كم واحد تعرف؟ لا، والنوب يسألك شنو الصمد؟ شنو الفلق؟ مو رب الفلق شنو؟ الواحد الأحد شنو؟ المقيت شنو؟ كان انت مريتك من تزوجتها زوجتك هل اخذتها ما سألت عليها؟ خالها ياهو، اخوها منو، عمها منين، عمامها، طولها قصيرة طويلة بيضة حمراء، شنو صفاتها، ايش دارسه، منو خاطبها قبل، اولاد عمها ياهم، ليش لهسه ما متزوجه؟ تسالون لو ما تسالون؟ خب ليش هذا السؤال؟ تقول عمي هاي عمر وياي، عمر هو مو سياره وباكر ابيعها، زوجه هاي. زين الزوجه قد تظل وياك؟ 10 سنين، 20، 50، نقول 100. 100 اكو مرة تظل ويا زوجها 100؟ لو هو يموت لو هي تموت. زين بربك الله من ايش وقت ويانا؟ ربك من انت نطفه بصلب ابيك، وانت علقه برحم امك، وانت طفل صغير بمهدك، وانت تزحف وانت تركض وانت شاب وانت شايب، وبعدين يحطوك على المغتسل ويحطوك على التابوت ويجيبوك يحطوك باللحد، كلهم يمشون. الله يقول لك يلا وياك انا. كان ما سألت عني، كان المرة شو سألت عنها؟ مو لو لا من يعاتبني خو اسكت ما اقدر احكي. يقول لي انا اللي سويتك من الالف للياء، انا اللي اعطيتك كل النعم، كان ما سألت عني. تقول له انت تربية مسجد، انت تربية حسينية، انت تربية علماء، انت رأسا تجاوبه تقول له عرفك انت الله لا اله الا انت سبحانك انت الحي القيوم الواحد الاحد الفرد الصمد لا اله الا انت المحيي المميت الحنان المنان المشافي المعافي الواحد الاحد الفرد الصمد، وتعدد له 99 اسم. يقول لك ممتاز، بس من هاي تقول لو قريتك بالقرآن فوجدت لك 127 تركيبة اسمية، فأنت الرحمن الرحيم وأنت مالك يوم الدين وأنت.